السلام عليكم، عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ صلوا على النبي حبايبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حطيت لهم بس اكلهم اهوت عشان يعني بقالي قد ساعتين كده ما حطيت لهمش اكل، وهم زي ما انتم عارفين الارانب عايزه اكل باستمرار. انا ما بحطش اكل كتير، بس يعني ما بحطش بكميه، بس انا بحط كل شويه اكل. في الصيف دون مش عايز ترمي لهم اكل بكتره، ويلوثوا المكان، يبهدلوا المكان وياكلوا الاكل ملوث. فطبعا كل حاجه في الصيف لازم، لو نظمت الدنيا عندك هتلاقيهم زي الفل، ومش هتشتكي من اي حاجه في الارانب. فانا النهارده ما لقيتش بصراحه برسيم، ما لحقناهوش، قمنا متاخرين وما لحقناش البرسيم. فطبعا ايه، ربنا رزقني بمحمد بتاع الخضار. تعالي ام حمزه، عندي شويه شويه بطاطا. طبعا ديت بطاطا قطعتها لهم، هو اداني شويه كتار كده ب10 جنيه، والله احسن من البرسيم. فاحنا لازم التغيير مع الارانب، ما ندلهمش برسيم كتير، ما ندهمش عيش كتير، ما ندهمش علف كتير. لازم ننظم الدنيا. يعني ايه، بص هو ده. انتوا طبعا هتقولوا ان الاكل ده قليل على الكميه دي، على كميه يعني عدد الارانب ديت. انا شايفه ان ده مش قليل خالص، لان هو ده النظام اللي انا ماشيه بيه. مش بحط اكل كتير. لو انا حطيت لهم اكل كتير بهبل هيجوعوا تاني في ساعتها، يعني هياكلوه كله وهيجوعوا تاني في ساعتها، وهيلوثوا المكان، وهيفضلوا يدوسوا على الاكل وياكلوه ملوث، ويجي لهم ميكروبات، مع يعني امراض معويه. رجلهم تتلوث برضو، ويجوا هم طبعا بينظفوا نفسهم بنفسهم، يجوا يلحسوا رجليهم. طبعا رجليهم كلها قرف. فطبعا هيجي لهم ميكروبات، وهيجي لهم جرب، وهيجي لهم حاجات كتير بسبب النظافة اللي هي او عدم النظام او عدم النظافة. كل دون لازم نتلاشاه في ايام الصيف اللي احنا فيها دي، او بالشهرين دول بالذات، اللي هو 7 و8 ده. ربنا يعافينا يا رب ويعديهم على خير ان شاء الله. لان بصراحة احنا استوينا، احنا بني ادمين اهو استوينا ومش مستحملين. يعني احنا النور بيقطع عندنا شوية، ساعة ولا حاجة، اللي بيخرج في بلكونة، اللي بيخرج على الباب، اللي بيفضل يهوي، اللي يخش تحت الدش، اللي مش عارف. يعني بص، بنعمل حاجات كتير. اما هم بقى يعني دولت يعني يعملوا ايه؟ طبعا انا ولا مركبة مراوح ولا مركبة اي حاجة. كل الحكاية ان انا بفتح باب المنور اهو على الشقة. يعني اول ما بقوم من النوم انا حاطة طبعا الحاجز دوت، خشبة دي. اول ما بقوم من النوم بحس ان هم ملهوفين وعايزين يقوموني. بقوم من النوم اروح فاتحه لهم الباب دوت، واحط لهم بقى بدايه اكلهم. طبعا بكنس مؤقتا، لو انا المكان متبهدل بكنسه واركن على جنب، واحط لهم المكان على نظافه، عشان لازم اهتم بالنظافه. انا في مكان صغير ومفيش تهويه زي ما انتم فاهمين، فانا لازم اهتم، اهم من الاكل، اهم من اي حاجه النظافه. فطبعا اول ما بقوم بروح فاتحه باب المنور دوت، واروح ايه، طبعا عندي المروحه بره والتكييف، هم يعني الهواء او الجو بره بيرطب عليهم هنا يعني. تمام زي ما انتم فاهمين. يعني انا يعني ده باب مقفول، يعتبر هو المنفذ ليهم، باب المنور ده انه على الصاله. انما المنفذ فوق مفيش اي منفذ زي ما انتم شايفينه وفاهمين. يعني احنا في اول دور، والبيت ده 5 ادوار، ولا مش عارفه 6 كمان. تمام. وعلى كل سلك من دوت في كل دور كل اللي عنده حاجة حاططها عليه. فتبص تلاقي عبال الهواء ما يوصل لنا تحت مفيش هواء اساسا، مفيش تهوية، مفيش اي حاجة. انا بعتمد على الله وعلى الشبابيك التانية اللي هي على الاوض. الشبابيك ديت على المترو، فهي دي اللي بتدخل لنا هوا. هي دي اللي يعني طبعا بتطلع ريحة الأرانب، يعني طبعا نفعاني بصراحة. الشباك بمليون شباك في أي حتة تاني، لأن على القضيب فراغ، والشباك بيجيب هوا بطريقة جميلة وتهوية حلوة. يعني أنا لو فتحته ساعتين، اما يجي حد عندي اقسم بالله على قد كده
وشاهد عليا ربنا، اما بيجي حد عندنا انا ما فيش حد بيقول، لما بيقول لي لا والله ما فيش ريحه، احنا بنتوقع ان احنا هنلاقي عندك الريحه فظيعه، فما بنلاقيش ريحه، يعني ما فيش يعني حاجه تدل على ان انت عندك ارانب او في اي حاجه من ديت. طبعا الحمد لله احنا نضاف مع الارانب ومع بيتنا. طبعا ليه يا ابني؟ ليه هتموته في ايدك ليه؟ لا طلعه بره، ده مش بياكل، ده بيرضع. طلعه بره يا حمزه. اه يا حبيبي انا اطلع ارضعهم الوقت. هجيب امهم وهاكلهم. يا بغبغان. تمام يا حبايبي. فانا الحمد لله مهتميه طبعا بالشقه، الشقه صغيره جدا والحاجه على بعضيها، بس احنا راضيين بنصيبنا الحمد لله، ومش عايزه اسيب المكان عشان الارانب بالاخص خدوا على المكان دوت، والمكان صالح للارانب بصراحه ربنا. المكان ولا مثلا حر قوي زي سطح، او مثلا لو انا حطيتهم خدت شقه حطيتهم في اوضه ولا بتاع، طبعا هيبقى كاتمه مش زي هنا. انا بصراحه شايفه ان المكان هنا ملائم قوي للارانب. تمام. بفكر كتير قوي نهار ما بيجي لي شقه اخدها، بفكر كتير قوي بالنسبه للارانب بصراحه. انت بتعمل ايه حضرتك؟ لا تعالى. لا مفيش دخول جوه، يخشوا جوه يبهدلوا لي الدنيا، بمسكهم بالعافيه بيتزووا في اي حته، ممكن يخشوا تحت السرير ما بنعرفش نطلعهم. صلوا على النبي يا حبايبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. انا اتكلمت معاكم برضو طبعا قبل كده في النظافه، واتكلمت معاكم في نظام الاكل، فيا ريت نراعي نظام الاكل بالنسبه للارانب. ما ترميش الاكل كده بهبل، لا ارمي الاكل بحساب، مش ان احنا بنعذبهم، لا والله. طب انا الوقت اهوت يعني هو الاكل دون هيشبعهم، ما جيش مثلا ايه، لا انا جايبه يعني نص مثلا شوال ولا حاجه اقطعه كله وارميه لهم. طب ماشي هياكلوه، هم هياكلوه مش هيقولوا لا، بس هبص الاقي ما في المكان ده زباله، هلاقي المكان ده زي الزفت مش نافع خالص، وفي نفس الوقت حاجه بتقع منهم زي اللي واقع في الارض دوت. بص واقع في نظافه، يعني اي حاجه بتقع منهم. حوش يا احلام، اي حاجه هو مصمم يطلع بره كده بقى، ولا ساعتين لما نفكر نلاقيه. اي حاجه بتقع منهم زي ما انتم شايفين، لو هي المكان مش نظيف هياكلوه من الارض. طبعا ده ميكروبات، ده ميكروب في معدتهم على طول، يتقبلوا الميكروب، لان الارانب ما عندهاش مناعتها ضعيفه جدا. فطبعا بصوا الاكل بيقع منهم، انا مطمنه ان هم يعني ياكلوه، يقع منهم وياكلوه مفيش اي مشكله. اما لو المكان مش نظيف والاكل وقع وكلوه، ابقى انت كده هتخش في متاهات احنا في غنى عنها بصراحه في الايام اللي احنا فيها ديت. حتى في الشتاء، انا لعلمكم انا بحب الشتاء زي ما قلت لكم في الفيديوهات اللي قبل كده، بحب الشتاء جامد عن الصيف بالنسبه للارانب. طبعا لا بحب الصيف عن الشتاء، انا اسفه. الشتاء فيها ولادات كتير وانتاج كتير، انا مش بتكلم في الناحيه دي، انا بتكلم في ناحيه النظافه. الصيف عندي يعني انا الوقت رميت الاكل، عبال ما اجي افكر ارمي لهم اكل تاني الاقي المكان ناشف ما فيهوش اي حاجه، بلم النشاره ناشفه، بلم النشاره نظيفه يعني. الجو بينشف، انا ما عنديش هوا، بس هو الجو عامه الصيف بينشف اي حاجه. اما تعالوا بقى في الشتاء ياكلوا حبه زي دولت، واطلع ابص الاقي المكان رنيخه، رنخولي المكان، فما فيش تهويه. طبعا الجو ساقع، الحاجه ما بتنشفش، الارض ما بتنشفش، فبالتالي انا عايز يعني انا بحب الصيف عن الشتاء في مع الارانب بالذات. تمام. اللي عايز اي سؤال طبعا تحت امركم، واللي عايز يشتري مني وهيقدر يوفر التوصيل انا تحت امركم. وبشكركم كلكم على وجودكم معايا في القناة، وتعليقاتكم الحلوة واهتمامكم بالقناة، ولما بتكلم بصراحة بتبقوا واقفين معايا في كل حاجة. ربنا يصلح حالكم. انا ما فيش حد بيسأل عليا، اقسم بالله جايلي تعليقات لما قلت ان انا تعبانة وكنت محروقة، يعني اتحرقت في البوتاجاز كده، يعني الحمد لله انها جت على كده.
جالي تعليقات بألف سلامة، اقسم بالله انا ما حد من اهلي قالها لي، يعني ما حدش من اخواتي، ما حدش من عيالي، ما حدش من اي حد قال لي الف سلامة عليكي، زي ما جالي تعليقات زي العسل زيكم، وكلكم بتسألوا عليا وكلكم بتقولوا لي الف سلامة. انا فرحانة بيها بصراحة ربنا، ان انا بقى ليا اخوات تانيين وبيسألوا عليا. يعني الاخ او الاخت مش بالدم ومش ان هي يبقى اخوك واختك فعلا، لا، اما يكون وراكي حد حنين وبيسأل عليكي ده او صاحب او صاحبة، ده باخ بمليون اخ وبمليون اخت وبمليون اهل يعني انتوا فاهمين يعني انا بتكلم في ايه، لان احنا دلوقتي ربنا يعافينا طبعا من العيشه اللي احنا عايشينها ومن الجحود والقلوب السوداء، وربنا يرحمنا ان شاء الله ويعافينا من اللي احنا فيه، ويهدي كل من كان يا رب. ربنا يهدي كل الناس على بعضيها، لان احنا قلوبنا مش صافيه لبعضنا خالص، ومفيش حنيه، مفيش صله رحم. ربنا يرحمنا ان شاء الله. فطبعا بشكركم تاني وتالت ومليون على وجودكم معايا في القناة، ويا رب دايما في تقدم بيكم. انا عمري ما هاجي قدام، او مش هاجي خطوة قدام، او ان القناة دي هيحصل فيها اي نجاح او اي حاجة الا بيكم انتوا. وانا بشكركم وانتوا كلكم على راسي، ربنا يكرمكم ويبارك لكم ويستر طريقكم يا رب. وان شاء الله كل حاجة البني آدم بيعملها فبتبقى بالمثل. فأنا بدعي لكم بكل حاجة حلوة إن شاء الله، ربنا يكرمكم ويكرمنا إن شاء الله، ويرزق كل من كان يا رب. يا رب بس يكون الفيديو يكون خفيف على قلبكم، واللي عايز أي سؤال يا حبايبي يبعت يقول لي، تحت أمركم في أي وقت. أشوف وشكم بخير يا حبايبي، السلام عليكم.